ناضل ويكون عندي صفة نقدر ناضل بها ونقدر نتنقل بها. البارح مزية ومزيه ربي لقيت المكتب نتاعي ولقيت المناضلين نتاعي في الجلفه تما، ولقيت ناس اخرين طيبين، لكن مش كافي، مش كافي. Jusqu'à quand تبقاو تابعين نتوما؟ Jusqu'à quand؟ راكم عرش قد السما، راكو عرش فيه 19 مليون. فيقوا مع راسكم، فيقوا فيقوا، راكو عيتونا، راكو صدمتوني البارح، صدمتوني. انا ما كنتش نتوقع اني نلقى ناس توقف ضد الوسمو، ضد المسيرة لمسانده الجيش. فيها نقولها لكم، انا ما نجاملكمش، انا نقول لكم ما عجبنيش الحال، انا نقول لكم جيت مدمرة، انا نقول لكم جيت مغمومه، جيت مقهوره، جيت مقهوره. وزيد لو كان جا جدي نايل يجي لكم درك يقعد يا جايحين، تبعوني في زيتوت الخاين، تبعوني في زيتوت، تقولوا نتحداك رواحنا للجزائر. في الكلب هذاك تاع زيتوت البارح فرحان، bien sûr تفرح. انا ما خبيهاش هذه، انا كتبتها لك في الصفحة تاعي يدخلها الملايين، كتبت وقلت لك هنيئا لك، هنيئا لك يا زيتوت انك تتحكم في الجزائريين من الاستديوهات اللي حاط الخمر حداه. الخاين واحد الكلب يلي ما تحشمش، نمرمد بيك الدنيا. ولا كان الرجال كلحتهم نعيمه صالحي، مرا خرجت من صلب راجل، والله ما تكلحني. بابا بكري ربي يرحمه ويوسع عليه كان يقول كي يكونوا الناس فاطنين كما انا كي نعود راقد، هكذا كان كي تعود الناس كل فاطنه كما انا كي نعود راقده. فاطنت لك 77 لا 77، شبيكم هابلتوما؟ Et jusqu'à quand نبقاو حنا دوك نضلو نعيطو ونغوتو هكا؟ Et jusqu'à quand؟ حتى الوقتا، حتى الوقتا، حتى الوقتا. فات من عمركم 200 سنة وانتم مستعمرين، 200 سنة وانتم مستعمرين من طرف les Zouaves هادو، وديروا في الزرد وديروا في العرضات والزويحه محلولين الفاسدين والسراق. ايوا عيب عيب، حرقتوا لنا اعصابنا. نهضروا حنايا معاكم، نهضروا حنا نوعيو فيكم، مخلين خدمتنا، مخلينا دارنا، مخلينا مصالحنا، ونضلوا نهضروا حنا نوعيو فيكم.